الأمنية من أجل دعم الأجهزة الأمنية وتثبيت الأمن والاستقرار. تقرير حسين جاسم. جهود شيوخ العشائر العراقية لن يتوقف، فاليوم أقيم مؤتمرا لشيوخ العشائر العراقية من أجل الحفاظ على أمن العاصمة بغداد ومناقشة الخطة التي عدت من قبل شيوخ العشائر والأجهزة الأمنية، وهي حزام بغداد الأمني. هذا التجمع حقيقة هو برعاية لجنة المصالحة والمساءلة والعدالة في مجلس النواب وشيوخ وجهاء حزام بغداد وشيوخ وجهاء قضاء المدائن. الغاية من هذا التجمع هو زيادة اللحمة للمجتمع العراقي والتداول فيما يخص المصالحات العشائرية، فيما يخص التعامل مع مؤسسات الدولة الخدمية لغرض جلب الخدمات إلى هذه المناطق، التعامل والتعاون مع الأجهزة الأمنية الوطنية لغرض زيادة استتباب الأمن. قسم من القيادات الأمنية اللي موجودة لمد جسور التواصل التي كانت رعايتها من خلال قيادة عمليات بغداد منذ 2008. كنا عاملين على هذا التواصل اللي موجود، والغاية منه هو تبادل المعلومات وتبادل المشورة اللي موجود ما بين القيادات الأمنية وما بين شيوخ العشائر الذين كان لهم دور أساسي في استقرار الأمن والأمان من خلال مشروع أبناء العراق الصحوات اللي كان موجود. توحيد جهود العشائر من أجل إرساء المزيد من الدعم للأجهزة الأمنية ولوحدة الوطن والشعب ونبذ الخلافات والخصومات والتصدي للجيوب الإرهابية التي ما زالت تحاول النيل من أمن المواطن العراقي، وكذلك تعزيز قيم الأخوة والتضامن بين العشائر. هذا اللقاء هو بالأحرى احنا كل من في منطقته عمل، انتوا الكاظمية تعرفون احنا بالتاجي منو اشتغل، من يجي اسم التاجي يقول لك نديم الحاتم السلطان. كل من يتحرك من منطقته، وكل شخصيات اخرى في اقضيه اخرى بالاقضيه المحيطه في بغداد عملوا نفس العمل، فارتئينا انه ناسس رابطه لهؤلاء الاشخاص سميناها رابطه حزام بغداد تهتم في امن بغداد، لانه حسب تصورنا امن بغداد الداخلي مرتبط ارتباط وثيق بمحيط بغداد بالمناطق الريفيه المحيطه لبغداد. فهذا نسوي لقاءات دوريه كل شهر كل شهرين نسوي لقاء، مرات يم الفرق العسكريه ايضا المعنيه في امن بغداد وحمايه بغداد. وياتي هذا المؤتمر من اجل الحفاظ على استقرار البلاد في المرحله الراهنه، فالعشائر لها دورا مهما لما قامت به من تفعيل الامن والاستقرار ودعم حكومه الشراكه الوطنيه. من بغداد حسين جاسم، السلام. احتفت دار الثقافة والنشر